والله اليوم كملنا ان شاء الله الخدمة الحسينية، وهي زيارة الامام الحسين، زيارة الأربعين. يعني تشوفون هالمنظر، يعني منظر والله. اليوم فلشتوا ان شاء الله انتم ختامية هاي؟ والله اليوم الختامية، ان شاء الله يعود علينا بالامان والصحة. موفقين ان شاء الله، موفقين، الله يحفظكم. يحفظ زوار الحسين جميعا يا الله. الله يحفظك بس سيدنا والله ملا. يعني منظر تشوفه كل شيء يضوج يضوج. اليوم وحشة لان اليوم تفليش والله وخدمه وحشة. الحسين شرف. والله شرف لنا، يعني احنا ايش ما نبذل للحسين ما نقدم شيء. الله شيء يوفقك بسيط. باعتبارك انت قيادي للموكب سيدنا، الله يوفق بحق الحسين. الله على والديك، الله الله يحفظ يحفظكم. قناتكم الموقره. الله يحفظكم ومن بعد هذا قلبي. القناة الحسينية الله يحفظكم. التي دائما بالمرصاد في خدمة ممنون الإمام ممنون من الحسين. عندك يا طيب حبيبي سيدنا. حياكم ممنون. الله. راحتكم. يلومونا بمحبتنا بشنو يلومون؟ حالات العاشق براسه يصير جنون، حالات العاشق براسه يصير جنون. يلومونا بمحبتنا شنو يلومون؟ حالات العاشق براسه يصير جنون، حالات العاشق براسه يصير. ضوى الله بحيدري ودونه ظلام الكون، ضوى الله بحيدر، ضوى الله بحيدري ودونه ظلام الكون. حياتي بغيرك ايش تسوى؟ رخيصة تكون، إيه رخيصة تكون. لك القلب المتيم سيدي يسعى، بغيرك هذه الدنيا بلا نفعا. حملنا اسمك الغالي لنا درعا، ويكفينا ويك. آخر مرة جاوبني.